عالم مليان أسرار غامضة، في نداء أخير بيصحي فينا الرعب ويشدنا نحو المجهول. هل أنت جاهز تسمع الحكاية؟ وفي ليلة باردة ما فيهاش غير هدوء يخوف، مازن ويوسف قرروا يكتشفوا كوخ قديم في قلب الغابة. المكان كان بعيد جدا عن الناس وكأنه مهجور من سنين. الجو حواليهم كان ساكت بشكل مرعب، زي ما يكون في حاجة غلط بتحصل. أول ما دخلوا الكوخ اتفقوا يستكشفوا في كل مكان، لكن مازن لفت انتباهه جهاز راديو قديم مرمي على الطاولة في الركن. شغله من باب الفضول وفجأة سمع صوت بيقطع وغريب. مازن بص ليوسف وقال: ايه ده؟ مش فاهم حاجة، هو الصوت ده جاي منين؟ ده طالع من الراديو؟ الصوت اللي كان طالع من الراديو بدأ يوضح شوية بشوية. الخوف بدأ يظهر على وشوشهم، بس مازن برضو حاول يظهر الهدوء وقال: يمكن ده مجرد تداخل في الإشارة، مش لازم نخاف. يوسف كان قلقان وعينه بتلف في المكان كله كأنه كان مستني حاجة تحصل، وقال: يا مازن بصراحة أنا مش مرتاح هنا، المكان مش طبيعي والصوت ده مش طبيعي، لازم نخرج من هنا. لكن قبل ما يتحركوا النور قطعه وكل حاجة بقت ضلمة سودة. يوسف وقف في مكانه وما كانش قادر يتحرك، حاسس بوجود غريب حواليه، لكن لما لف ما كانش فيه حد. الصوت اللي كان طالع من الراديو بقى أعلى، وأصوات الناس بقت تصرخ وتظهر فجأة زي ما يكونوا عايزين يهربوا من حاجة مخيفة. وفجأة سمعوا صوت خبط على الباب وكأن حد بيحاول يقتحم المكان. مازن اتوتر وقال: يوسف، أنا مش عارف إحنا فين بالظبط، لكن أكيد اللي بره ده مش بني آدم نهائي. إحنا لازم نتصرف بسرعة. الخوف كان مسيطر عليهم، ولكن مازن حافظ على هدوءه وقال: يلا نمشي من هنا حالا. وخرجوا بسرعة من الكوخ وهما مش قادرين يفكروا. وهم بيجروا في الغابة والدنيا ضلمة حواليهم، مازن كان حاسس بخطوات بتجري وراهم. الصوت اللي كانوا سمعوه في الكوخ كان لسه بيلف في دماغهم كأنه بيلاحقهم وبيطاردهم. حتى بعد ما هربوا يوسف قال: اللي شفناه في الكوخ ده مش مجرد وهم، في حاجة فعلا بتطاردنا، في حاجة مش طبيعية. راح مازن بصله وقال: أنا عارف، بس لازم نكمل جري. بس ما فيش وقت نضيعه، لو وقفنا مش هنخرج من هنا. الكوخ اللي سابوه وراهم كان زي ما يكون بوابة لرعب أكبر، لكن الراديو بس الكلام لسه ما خلصش.